خلي الحسين يفيدكم. مصطفى ترى اعطيته هواي مجال انت. ما يخالف، ان شاء الله باذن الله الحسين يفيدنا. اعلم وسط القمر تبعدكم تدقون وتلطمون ما ادري شو تسوون. يوم القيامة رب العالمين راح يسالنا عن ديني، عن رسول الله، عن مظلوميه اهل بيته، ما راح يسالنا عن القبر. هسه على كل ابوي يريدك، تعال وياي. تمام، خلي اخلص الفيديو واجي. بس قل لي اذا ابوي سالك ليش متعلق باهل بيت رسول الله، ايش راح تجاوب؟ سهلة، راح اقول له اخاف من اسئلة رسول الله يوم المحشر. غدا إذا ما صادفك الرسول في حضرة الرحمن ما.